هذا الجمال ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار ما شاء الله ما شاء الله. سلامة واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الذين يذكرون الذين يذكرون الله الذين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا
سبحانك